بسم الله الرحمن الرحيم. النهارده هنشرح غسالة البيكو اللي هي 8 كيلو 1200 لفة في الدقيقة. طبعا أتمنى إنكم تعملوا لايك للفيديو وتشتركوا في القناة، ونبدأ مع بعض كده الشرح. أول حاجة بنطلع الغسالة من الكرتونة. بعد كده الغسالة بيبقى فيها 4 مسامير في الخلف، بنفكهم اللي هم دول: 1 2 3 4. بنجيب حاجة اسمها بيبة 10، دي بيبقى شكلها كده، دي اللي بنفك بيها الأربع مسامير. طيب الأربع مسامير دول بيبقوا ماسكين الحلة علشان التنقلات، أو علشان وهي جاية في المواصلات أو في العربية ميحصلش فيها مشكلة في الحلة أو الحلة تخبط، فممكن يحصل لي في الغسالة مشكلة أو يحصل فيها حاجة. فالمسامير دي إحنا بنفكها عشان نبدأ نشغل الغسالة أو نستخدم الغسالة.